عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ان شاء الله. غدوزو معايا نهاري، المهم غير نص نهار ماشي النهار كامل، نص نهار ديال الصباح داز ديجا. لقيتوني غادي نخرج البنات، دايره عندي رونديفو مع فردوس ان شاء الله. غادي ندير الغومبليساج بالنسبه للرميشات. كما قلت لكم هي اكثر وحده، انا راني شفتوني شحال من مره درت الرموش في شحال من بلاصه. اكثر وحده زعما قنعتني بالخدمه ديالها وخدمتها ما شاء الله زوينه فنه هي فردوس. فريمون كتجي تديرهم زوينين، كديرهم طبيعيين. زعما اي واحد ديجا يكون ما تيعرفكش ويشوفك دايره الرموش لاول مره يتسحب ليه رموشك تالمو ما تيبانوش، سيرتو الا درتيهم طبيعيين تيجيو فنين وتيهنيوك من المكياج، يهنيوك من الماسكارا وداكشي كامل. المهم شوفوا انا وجدت واحد الكويس هنيه ديال لويزا غادي نشربو، حيت اصلا يلاه دوشت نشرب الكويس ديالي. ديجا صايبت مكياجي، درت غير مكياج خفيف، بقى لي غير شعري اللي غادي نشف نلبس عليا ونخرج. غنديكم معايا العشاء فين ما مشيت، كاينين بزاف ديال الحوايج غيداروا. كاين الافتتاح ديال الكافي ديال الشيف مينا، اولا غير الباتيسري كما قلت لكم داك النهار هي كاينه في كافي. المهم تنمشي لهادشي نوريكم لادغيس ونبارطاجي معكم كلشي. دابا ولات واحد البلاصه اللي تقدروا تمشيو لها نيشان تلقاو فيها تما زعما تما تلقاو الشيف مينا، بغيتو شي كوموند تلقاو هادشي ديال الكوتي كدير داكشي زويون. ما حتاش نعاود نشكر لكم خدمتها. الحاجه اللي بغيت نهضر لكم عليها البنات قبل ما نمشي نشف شعري ونلبس حوايجي، هو بالنسبه لداك التريتمون اللي كنت درت مؤخرا. شوفوا شعري دابا بدا كينشف ديجا، شوفوا فريمون تهنيت من شي حاجه سميتها البلاك. دابا غادي نشوف مسرح، غادي ندير ليه واحد شويه ديال السيروم باش كندهن شعري من التحت. بالنسبه للكوكو اورغانيك اللي درت اخر مره صدق غزال عند فردوس، البرودوي زوين الحمد لله، ما كاينش تساقط، ما طيحش ليا شعري وما كاين لا قشره لا حتى شي حاجه. دونك كنتو غديروه بعينيكم مغمضين. صراحه بالنسبه لي تريتمون اللي كنت كندير عندنا دابا حتى هما زوينين، ماشي غنقول لكم ما زوينينش، حتى هما زوينين، غير نتيا على حسب الزغبه ديالك. يعني زعما فاش تمشيو للصالون هما غيقولوا لكم واش انت خصك طانينو ولا خصك الكوكو اورغانيك، ولا تشوفوا شنو غتقدروا ديروا. صافي هذا ما كان. حاجه واحده اخرى قبل ما ننسى، بالنسبه للزيوت راه ماشي مشكل الناس انكم تبقاو ديروهم. انا الزيت اللي كنستعمل مؤخرا وهضرت لكم عليها والحمد لله بدات كتبان لي نتيجه الزيت اكثر من شهرين وانا كنستعملها. يعني قلت لكم نعطيها وقتها مزيان عاد نقول لكم شنو كاين. هذه ديال اسونس كوزميتيك، كتعرفوني الحاجه الا ما فريمون بانت لي فنه وزوينه راه ما غاديش نجي نبقى نهضر غير هكاك. حيت الحمد لله فاش كتجربوها اي حاجه كنشكرها لكم كتلقاو داكشي كنقول لكم. كما قلت لكم بالنسبه لا مارك ديال اسونس كوزميتيك فريمون هاد لا مارك غزاله، لي برودوي عندهم زوينين، ما كيحطوش الحاجه غير هكاك، حتى كيخدموا عليها مزيان. الزيوت هاد الزيت هادي متكونه من 10 زيوت كما قلت لكم داك النهار، زيوت سخونه اللي كديرها في يديك وسهله تخيل كتديرها هكا في الفروه الراس ديالك غير واحد الساعه وسيري غسلي شعرك. فريمون كتعطي نتيجه زوينه الا تبعتيها. وسيرتو ان الريحه ديالها ما كديرونجيش. فريمون كاين المهم بعض البنات والعيالات وهذا اللي كتكون فاش كتكون شي ريحه مجهده في الزيت ما كتقدرش تستحملها، اولا كيكون حدا راجلها ما تيقدرش يشم ديك الريحه. هذه ريحتها فنه، يعني واخا هي مجموعه الزيوت كتجيني بحال شي سيروم نقدر نديرو نخليه في شعري، ريحتها غزاله بزاف. المهم ها هي كما كتشوفوا. والناس اللي كيقولوا لي واش نقدروا نلقاو هنا وهنا، راه الصفحه الرئيسيه ديالهم هما كيصيفطوا لكم، يعني يصيفطوا لكم فين ما كنتو الامانات ديالكم حتى لعندكم. والحاجه اللي انا كتحمقني عند هاد لا مارك هادي هو اللبس ديالهم خطير. هذا البنات انا واخده فيه الفونسي واخده الخفيف، هذا واعر زوين، هو ديجا اللي انا دايره لفمي. فمن كيعطي واحد الحموريه طبيعيه وكيبقى شاد لك مده طويله، ملي تكوني كاع ما دايره لا ماكياج لا والو، جالسه في دارك باش ما تبقايش صفرا. دير شويه لحنيكاتك وشويه في فمك، فريمون زوين. الثمن ديالو مناسب، ديال غير 70 درهم. هاد القرعه تدي معاك مده اللي هي طويله بزاف. وفيها البنات لا فيتامين او، يعني كيدغاتي لكم لي ليفغ ديالكم، وراه طبيعي ما خفتو منه حتى شي حاجه. المواد ديالو كلهم طبيعيين 100%، يعني ماشي حاجه لا ديريها لوجهك وغادي زعما كتخافي. ولا كنكون بعض المرات يلاه خارجه من الدوش يعني مدوشه وداكشي كندير واحد الحنيكه لفمي فريمون كيعطي واحد النتيجه فنه وزوينه بزاف. وحتى بالنسبه لابودغ البنات ديال الرجلين اللي خديت عندهم هادي، الناس اللي كيعانيو من لي شامبينيون، حيت انا بزاف ديال لي ميساج كيجيوني بحال هكا الحكه د الرجلين لي شامبينيون ديك القشره، بغيتي تهلاي في رجيلاتك خدي هاد لابودغ هادي وردي عليا الخوار. واعره البنات فنه زوينه، فيها واحد الريحه كتحمق. شوفوا كتجي بحال هكا واحد المزيج ديال الملح الحيه والورد والخزامه وبزاف ديال الحوايج فهاد لابودغ اللي انا كتعجبني بزاف وليت مدمنه عليها. كنديرها كما قلت لكم في السطل سخون، ندير معاها شويه الماء تنخلي فيها رجلاتي واحد ربع ساعه ونحكهم تيخرجوا كيشعلوا. سختو ديريها بالليل ولبسي تقيشات، زعما دهني رجليك ولبسي تقيشات وشوفي الغد لي كيتصبحوا قدامك ورجليك تصبحوا زوينين بزاف. واهم شيء انها كتخلي ريحه زوينه كما قلت لكم، كتقتل دوك لي شامبينيون. هذه زوينه سيرتو حتى بالنسبه للناس اللي عندهم
داك المشكل ديال الحكه ديروها ودهنوا، غادي تهناو من داك المشكل نهائيا. كما قلت لكم البنات، راه اي حاجه تنشاركها معكم الا وعن تجربه، الا وداك الشيء اللي شفت انا في راسي عاد كنجي نقول لكم حتى نتوما. المهم عارفه راسي قوت عليكم كثرت الهضره عاوتاني، نمشي باش نشوف هاد جوج غيبات ديالي نشف شعري ونمشي نلبس حوايجي ونخرجوا ونديكم معايا ان شاء الله هاد العشيه كلها. نحاول نقرب لكم باش تشوفوا نتيجه ديال الرموش كيفاش كتجيو طبيعيين، حتى في الملمس البنات فاش كتقيسي والله بحال اللي كتقيسي الرموش ديالك، فريمون كيجيو زوينين كيجيو طبيعيين. وسورتو هاد المره درتهم قصارين، شفتوهم ما توضح لكم ولا لا؟ شفتوا كيجيوش طوال وكيجيو زوينين في الشوفه ديالكم هكا، في الشوفه ديال العين كيبينوا العين زوينه. كانت عندكم شي مناسبه تقدروا ديروهم طوال، كنتو ديال زعما انا كتخرجي ديما ديروهم غير قصورين بحال هكا كيجيو زوينين بزاف. خدمت فردوس فنه ما شاء الله، لو سيرفيس هنا في الصالون زوين بزاف. راه قلت لكم شحال مره كاع الناس ولا كاع البنات اللي كيجيو كيقادوا هنا كيكتبوا لي ميساج وتيشكروني على لادغيس اللي وليتكم هنايا انسبيراسيون بيوتي. بقولوا خدمتها فنه. الحاجه اللي نبغي نوصيكم لها قبل ما تجيو خصكم ضروري انكم تاخذوا لي رونديفو ديالكم. بالنسبه لنمره فردوس راني كنخليها عليكم، تواصلوا معها تعطيكم رونديفو وجيو قادتوا اي حاجه بغيتوها. كاين بزاف ديال الحوايج كيداروا هنا في الصالون، تقدري تصايبي على حسب نتيا وشنو بغيتي. المهم دابا غادي نمشيو وحتى نوصلوا للكافي اللي قلت لكم غادي نشارك معكم كلشي ان شاء الله. جيت للسوق النموذجي قبل ما نمشي ناخذ واحد البوكي ديال الورد. كما كتشوفوا جيت لهذا المحل واحد ما كناخذ ديما، سميتو بوان دي فلوري. بوان دي فلوري المهم اصلا المحل الاول ما كتدخلوا مع السوق. المحل الاول هو اللي هو عندنا كناخذ دي فلوري مزيان. هو لو بوكي ديالنا، شوفوا شحال غزاله البنات ما شاء الله، قادو ليا زوين. انا اختاريت باش ندير فيه لي فلور في الابيض والاحمر. شوفوا الشكل ديالو، حطوا وقفوا هنا عافاك باش يبان مزيان. ها هو. المهم هادي بون ادريس الا بغيتو لي فلور كيقادو هكا دي بوكي زوينين. وصايب ليا واحد حتى لصوفيا، نشوفوا ديال صوفيا. ها هو ديال صوفيا. شكرا بارك الله فيك. بالنسبه للكافي البنات كما قلت لكم هي هذه اوم كافي، ها هي ديليس مينا ولا مبروك من هنا والله يسخر ليها. كما كتشوفوا غادي نوريكم حتى بالنسبه لادريس وندخلوا لداخل تشوفوا شنو كيديروا. بالنسبه لادريس كاينين في زنقه مراكش، كاين زنقه مراكش في الباتوار اون فاس مع رياض الشفا. ها هو راه معروف، شفتوه هنا فين كاينه الباتيسري. غادي ندخلوا لداخل، هي باتيسري او ميم طون كاينه كافي. ندخلوا لداخل نجيب لكم دويره وتشوفوا شنو كاين. ما شاء الله عليها، راه قلت لكم داكشي ديال الكوتي وهذا غتبقاو تلقاوه هنايا. ما شاء الله شوفي ملي راه كتقاد داكشي زوين، ما حتاش انا عاد نشكرها لكم. راكم شفتوا معايا بالنسبه لي كوموند اللي انا كناخذ من عندها. وفريمون البنات فاش غتجيو تاخذوا شي حاجه هنا عرفي غتاخدي شي حاجه دو كاليتي، غتاكلي شي حاجه اللي نقيه، شي حاجه اللي زوينه توكليها لوليداتك. نصور لكم لا فيترين شوفوا شنو كاين. حلوه ديال دوازاتي اللوز. شوفوا البنات الخبز عندها كيحمق. كنت شاركت معكم في الفيديو الاخر، كنت كناخذ عندنا دوك الخبيزات كنديرهم هكذا في الفطور ولا في الكوتي زوينين بزاف. لي كاطو الحليوات شي كيشهي تبارك الله. لي ماكارون وملاحات حتى هما راهم كاينين، هما كما كتشوفوا. خلاص هادو بنانين حيت انا راه ضايقاهم كاملين، كنت ديجا واخداهم من عندها فنينه البنات ما شاء الله عليها وتبارك الله عليها. بالنسبه للخبيزات اللي كنت هضر لكم عليه، خبز ايطاليان بالزراره بالزيتون تبقاو تلقاوهم هنايا. كانت عندك شي عراضه تقدري تجي تكوموندي. خلاص بالنسبه للكافي هي هذه كما قلت لكم، راه كاينه هي كافي
وباتيسري في نفس الوقت. هيا البنات شافنينا، بغيتكم كاملين في لي كومونتير تدخلوا تقولوا لها مبروك والف مبروك والله يكمل عليها بالخير وتبارك الله عليكم ما شاء الله. مرحبا بكم الناس كنفخروا بهم في اكادير والله. ميرسي بوكو اختي امينه، تبارك الله عليك، خدمتك زوينه ما شاء الله. بارك الله فيك، ميرسي بوكو سي جونتي. مرحبا بكم كاملين. كما قالت لكم مرحبا بكم كاملين. اي وحده كانت خاصها شي حاجه ميم حتى بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا لي كوموند ديالهم على العرايس داكشي يقدروا يجيو هنايا ياك. يقدروا يجيو هنايا، يقدروا يتصلوا بار تليفون. دونك ها حنايا بالنسبه للناس اللي كينتقلوا عندي للدار ولا كيمشيو غادي كوموند ديالهم يشدوهم هنايا، ياخذوهم هنايا. تبارك الله عليك، الله يكمل بالخير. تبارك الله هادشي غزال في المستوى، البنات زوين بزاف. وكما قلت لكم تاكلوا شي حاجه عرفتوا شنو كتاكلوا داكشي. يا سلام يا سلام، ما عندي ما نقول. تبارك الله عليك. البنات انايا تالمو حمقني الماتيريال اللي عند الشاف مينا هنايا، بغيت نوريكم. شوفوا لي هادو شحال انا المهم كتعرفوني كنحمق على الماعن وداكشي. شوفوا لي هادو شحال فنين فاش كيداروا القريشلات بحال هكا غزالين. شوفوا فيهم ديك اللمسه التقليديه ديالنا، كيحمقوا زويونين. كاينه هادي بحال هكا الفراقه ديال الحلوه. شوفوا لي هذه البسطيله كيبقى الغطا ديالها بحال هكا تيتهز الغطا وكتغطى به البسطيله من التحت. شوفوا الشكل ديالو شحال غزال. وحاجه اخرى اللي عجبتني بزاف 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 اللي حمقاتني هو هذا البريليد هذا. شوفوا الشكل ديالو كي داير. تقدري تجي تخوي لي اتاي من هذا البراد باش نوريكم الشكل ديالو كي داير. شوفوا البنات هذا البريريد هذا قلتي كيبقى تشد السخونيه ياك من التحت هكا كيبقى الاتاي ديالك سخون. شوفوا لي شحال زوين غزال. شفتوا هو ما كيتهز كدير غير هكذا وكتخوي. زوينه البنات هادشي ما شاء الله زوين بزاف بزاف بزاف. انا عجبني. شوفوا لي هاد لي بلا هادو حتى هما لقيتوني يلاه دابا دخلت للدار البنات بدلت عليا. فاش كنت في الباتيسري عند الشاف مينا راني خديت معايا الكوتي. راه يلاه بديت كنوجد في الطبيله غنشارك معكم شنو خديت. صراحه كدير داكشي زوين كما قلت لكم. انا راه ديجا ضايقه الخدمه ديالها ماشي اول مره، وشاركت معكم شحال مره فاش كنكوموندي عندها تيكون عندي العراضات. تبارك الله عليها كتخدم داكشي على حقه وطريقه ما شاء الله. وهذا الشيء بشهاده ديال الناس كاملين اللي كياخذوا من عندها. المهم صورت لكم لا فيترين شفتوا شنو كاين فيها، شفتوا خدمتها تبارك الله شحال نقيه. تعرفي راسك كتوكلي وليدك شي حاجه اللي كتكون زوينه. المهم دابا كما قلت لكم انا غادي نوجد الطبيله ديال الكوتي ديالنا، غادي نشارك معكم شنو خديت من الباتيسري تشكيل تما. حطيت ديجا الماعن على الطبله كما شفتوا معايا. المهم يلا بديت كنحط بالنسبه لداكشي اللي خديت بالنسبه للقريشلات بحال هكا. قريشلات عندها زوينين البنات فنين، راه شاركتهم معكم شحال مره. خديت هادو كيجيو باللوز والشوكولاط بنانين هادو حلوين. خديت هاد الاخرين مالحين كما كتشوفوا بالزراره بحال هكذا، فيهم بالزريعه وفيهم بافو. وخديت لي ماكارون حتى هما، خديت جوج بواطات ديال لي ماكارون. خديت بالنسبه للمملحات ها هما كاينين هنايا. وخديت بالنسبه للحليوات هما حطاهم في هذا الباكي اللي لتحت. وخديت عندها هاد الخبيزات هادو اللي كما قلت لكم ديجا ضايقاهم زوينين بزاف. خبز ايطاليان، خبز بالزيتون، خبيزات بالزراره، هذا سميتها الحبه السوداء، خبيزات بالحبه السوداء بحال هكا كما كتشوفوا. هادو الكوتي ولا الفطور راه كيجيو زوينين بزاف. صافي انا غادي نبدا نحط دابا كلشي، نحط كل حاجه بلاصتها. وفاش نقاد الطبيله ديالي كامله غادي نشاركها معكم. صايبت قهيوه. حطيت الحليوات اللي شاركت معكم دابا، مملحات حتى هما اللي خديت من الباتيسري عند ديلي سميله. هنايا لي ماكارون، المهم هادشي شاركته معكم قبل.
والحاجه اللي بغيت نبارطاجي معكم البنات اللي انا عارفاكم غتسولوني عليها وحاجه اللي هي زوينه حتى انا عجبتني بزاف بزاف هي هاد المبخره هادي. ديجا طلقت واحد شويه البخور، كتعرفوني مولوعه سمحوا لي مولوعه بخور كيعجبني نطلق ريحه العود نشمها في الدار. بالنسبه لهاد المبخره من عند سناء نوجه ليها تحيه كبيره، نقول لها شكرا حبيبه لهلي خطيك. سناء عندها قناه حتى هي، السميه ديال القناه ديالها يوميات مغربيه وكويتي. دابا نخليها لكم في صندوق الوصف، كدير فلوغات فنين، فيديوهاتها مفيده، كدير لكم وصفات، كدير لكم فلوغات، كدير فيديوهات اللي هي متنوعه. وكما قلت لكم كنت شفت عندها هاد المبخره هادي في انستغرام، وكانت صراحه عجبتني بزاف بزاف، وصيفطاتها ليا هي والبخور. نقول لها شكرا حبيبه لله يخطيك والله يكبر بك. المبخره كتجي بحال هكا فيها هذا المجر هذا اللي كيكون فيه العود، صيفطت ليا البخور حتى هو، وكديري فيها سميتو ديالك هنايا، وكتجيب السميه ديالك اكيد. كتحمق البنات، هو الشكل ديالها شحال زويون، واعر واعر واعر، فنانه عجبتني بزاف. غادي نجلسو دابا باش نديرو الكوتي ديالنا. بالنسبه للمواعن كاملين اللي عندي فوق الطبيله راهم من عند اوماديك، راكم عارفين حيت بزاف البنات زعما كيبقاو يسولوني منين خديتي هادشي كامل من عند اوماديك، لا البريق الكيسان البلاطو، المهم كلشي فاش حاطه من عند اوماديك منين واخداهم. ايوا صافي هذا مكان كما قلت لكم البنات، نديرو الكوتي ديالنا ونتلاقى بكم من بعد. رجعت لكم البنات. قبيله فاش كنت خارجه دزت البارافارماسي ديال بي اس ان فارما، كنت ديجا شاركت معكم فينا بلاصه كاين في شارع الحمراء، ياك حسين شارع الحمراء كاين في شارع الحمراء، حيت انا كاين الشوارع عندي فيهم مشكل. كما قلت لكم دزت عندهم حيت بمناسبه انهم كملوا 3 سنين لانيفرسير ديال البارافارماسي، دايرين دي بروموسيون غزالين. يعني حتى نتوما اللي كنتو انتريسي بشي حاجه تقدروا تمشيو عندهم. راه الناس ديال انستغرام كنت شاركت معهم، وبغيت نشارك معكم حتى نتوما، دايرين دي بروموسيون فنين. ولا مشيتي وتقديتي اي حاجه تقدري تشاركي في الطومبولا، دايرين البنات دي كادو اللي غزالين واللي القيمه ديالهم كبيره تبارك الله. كادويات في المستوى، كاين بزاف ديال الكادويات تبارك الله. انا المهم راه مشيت انا تقديت واش في طومبولا، وربما كنت انا من الناس اللي غيربحوا، ما تعرفوا ولا نتوما علاش لا. فما غنشارك معكم بالنسبه للحوايج اللي انا خديت من عندهم. انا خديت عندهم ديجا شي منتوجات وجربتهم على راسي وعجبوني، لقيت عليهم ديجا زوينه، وليت عاودت مشيت خديتهم مره واحده اخرى، اللي هما من بينهم هاد الشامبوان او ديميلور ديالو. هذا البنات كتعقلوا لي فاش كنت شاركته معكم، واعر خطير، من بين احسن وافضل لي شامبوان اللي انا كنجرب، واللي فريمون تيطلقوا لي الزغبه ديال الشعر وجاوني مع شعري. وسيرتو اني دايره السوان شعري، دايره داك الكوكو اورغانيك عند فيردوس كما قلت لكم. دونك كيخصني شي شامبون بحال هكذا هو اللي غيجيني مع شعري. هذا فاش كنت درتو فريمون زوين. دابا راه تقادا ليا واستعملت واحد اخر موراه وليت رجعت لهذا باش تعرفوه، عجبني بزاف وجاني بنات زغبات شعري. وحتى صوفيا بنتي كنغسل ليها بها البنات، غسلوا حتى الدراري الصغار ما تخافوا حتى شي حاجه، فريمون نصحوني به ولقيت فيه داكشي اللي قالوا لي. هاد المره خديت حتى السيروم ديالو. علاش؟ داك المره فاش كنت مشيت، فاش كنت خديت الشامبوان كنت خديت غير الشونتيون ديال هاد السيروم، قلت زعما حتى نجربو نشوف كيفاش جاني مع الزغبات شعري. واعر واعر واعر. شوفوا بغيت نعطيكم الاثمنه حيت جاي على الورقه باش خلصت، ما عقلتش وين درت. المهم انا مشيت جبت الورقه باش خلصت باش هكا نقول لكم الاثمنه. المهم كما قلت لكم بالنسبه لهذا السيروم داير 245 درهم، ولكن كيستحق الثمن ديالو البنات. شويه الثمن ديالو طالع ولكن واعر زوين بزاف. بلاتي نقادو الكاميرا كما قلت لكم واخا الثمن ديالو شويه طالع ولكن واعر. كديري منه غير نقيطه، فريمون نقيطه، باش نقول نقيطه راه ما كتزيديهاش، كديرها بين يديك ودهني به شعرك. واعر واعر واعر. الريحه ديالو كتحمق زوينه بزاف. فيه 67 ml، ها هو كيجي بحال هكا. انا كما قلت لكم حيت انا جربت الشونتيون اللي كانوا عطاوني المره الاولى وعجبني بزاف وجاني مع الزغبات شعري، وجا لبنتي حتى هي مع شعرها، رغم تنتعذبش باش نسرح ليها شعري الا دهنت ليها بهذا. وليت خديته دابا. بالنسبه لهاد لابغوش صراحه عطاوها ليا غير كادو مع حيت فاش كتمشيو كتقداو كتاخذوا دي كادو، زعما كيعطيكم هكذا دي كادو. عطاوني هاد لابغوس هادي كما كتشوفوا. وخديت حاجه واحده اخرى، الناس اللي مجربين هاد السيروم ما تعرفوني علاش كنهضر. المهم بزاف ديال الناس اللي كيشكروا. انا كنت باغا شي سيروم ديال فيتامين سي، فاش مشيت عندهم جبدوا لي هذا. وانا اصلا هذا كنت باغا نجربو حيت شفت بزاف ديال البنات كيشكروا كيقولوا بلي واعر وكيعطي واحد النضاره خطيره للبشره بالليل. هذا وهذا البنات
هذا كديريه بالليل وكتغسليه في الصباح. كتعرفوا فيتامين سي ما خصش تعرضي للشمس وداكشي، يعني ضروري تغسلي وجهك مع الصباح. هذا السيروم الاخر اللي كيمشي معاه تقدري ديريه حتى في الصباح ماشي مشكل. قالت لي ديريه بالليل وديريه حتى في الصباح، كيعطيو نضارات، يوحدوا اللون، عندهم بزاف ديال المنافع. بالنسبه للفيتامين سي بلا ما نعاود لكم المنافع ديالو شحال كثيره. المهم حتى انا جربته باش خديته باش نجربو كما قلت لكم. بالنسبه لهادو خديتهم بالثمن ديال 498 درهم البنات، 498 درهم. وخديت حاجه واحده اخرى، خديت لي تيزان ديال لويزا. انا كنحماق على هاد لي تيزان ديال لويزا فريمون، باش كنبغي الناس كندير واحد الكويز قبل ما الناس. يا سلام الاسترخاء، كتعجبني المذاق ديال لويزا وكنحس براسي كنرتاح قبل ما كنعس ملي كنشرب كويس. خديت حاجه واحده اخرى اللي هما هاد بذور الشيا كما كتشوفوا، تكونوا عارفينهم هادو البنات. المهم بالنسبه بعدا لي تيزان خديتهم ب 59 درهم. 59 درهم. بالنسبه لهادي خديتها ب 70 درهم. هاد بذور الشيا سمحوا لي ب 70 درهم. المهم ما تديوش عليا، راه مع الاثمين راه مشكله. كما قلت لكم ب 70 درهم. هذه بذور الشيا كتعرفوا المنافع ديالها زوينه بزاف. ديريها مع الحريره، ديريها غير مع دانون، يعني يوغورت اللي كتقدري تاكلي ديري معها، صحيه بزاف، تعطيوها حتى لوليداتكم. ديريها مع لي سالاد كتجي فنه، عندها بزاف ديال الاستعمالات. خديتها انا كيعجبني المذاق ديالها، كتجيني بحال ما عقلتش شنو سميتها هذيك. المهم مشات لي تفكرها واحد الحاجه كيديروها النفسات مع الحليب وتيشربوها. المهم المذاق ديالها بنين، كتعجبني بزاف. كما قلت لكم بالحوايج اللي عطاوني كادو هي هاد لاطخوس هادي ديال ليغاك بحال هكا. كاينه عندي البنات هنايا تنوريكم، كاين عندي هاد لا كريم دو جور او كريم دو نوي ديال ليغاك. بالنسبه لهاد لاكام ديال ليغاك ما نحتاجش نعاود نشكرها لكم. انا عندي كريم هيدراتونت فنه زوينه وهي اللي جاتني مع البشره ديالي. نتوما خذوا على حسب النوع ديال البشره ديالكم. انا البشره ديالي مختلطه وهي اللي جاتني كما قلت لكم، كتضغطي لي البشره ديالي مزيان مزيان. وليت خديت هادو اونتي ريد. كتعرفوا بلي كريم اونتي ريد كنبداو نستعملهم من العمر ديال 25 عام صافي، خصك تبداي تستعملي. ماشي تقولي حقا نكبر عاد نبدا ندير، لا، هي البشره ديالك الكبر ديما كنقولها لكم. المهم انا هادشي كامل كنجربو ان شاء الله، عاد نقول لكم كيفاش جاني. وكاين هاد الاخر حتى هو هاد السيروم ديتوكس ديال نفس لا مارك ديال ليغاك، ان شاء الله حتى نجربو حتى هو نرد عليكم الاخبار. وهاد المرايه ديال ليغاك حتى هي، هادو من بين لي كادو البنات اللي انا خديت. كتجي فيها بلاصه كتقرب وبلاصه كتبعد. شوفوا الشكل ديالها شحال زوين وصغيره، عجبتني ديال الصاك ديال ديرها في الصويك ديالك. شنو كاين عندي عاود هنا؟ هذا البنات هذا كريم ديال بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم الشعر ديالهم شويه ابيمي من التحت. هاد لا كريم هذا كيقولوا بلي كتساعد الزغبه انها كترجع الحيويه ديالها. ان شاء الله حتى نجربوا غادي نرد عليكم حتى هو. وهذا واحد الشامبوان كيجيو بحال هكذا. كاينه حاجه واحده اخرى انا ديما تنقول لكم باللي شنو هذا ماسك. هذا البنات ماسك ديال الشعر. كما قلت لكم انا هذا الشيء ولا كما تنقول لكم ديما ما كنجيش نشكر لكم الحاجه ان شاء الله تنعطيها وقتها ونجربهم مزيان عاد نقول لكم كيفاش جاوني. واخر حاجه هو هذا الماسك ديال البيرل كما كتشوفوا. السيده اللي تما شكرتو ليا بزاف، قالت لي راه زوين وكيعطي واحد النظره غزاله. المهم انا غادي نجربو ان شاء الله ونقول لكم حتى هو كيفاش جاني. صافي هذا ما كان، قلت غير نشارك معكم داكشي اللي خديت فاش كنت خارجه ونسد معكم لا فيديو هنايا ونقول لكم الغزاله ديالي تهلاو في راسكم. شكرا بزاف على التتبع ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم ليا الله يخطيكم. واكثر حاجه نشكركم عليها هي الحب ديالكم، حيت كي كنقولوا حب الناس ما كيتباع ما كيتشرى. بيزوات كبار، وان شاء الله حتى نتلاقاو في فيديو جديد.